السلام عليكم، يلا حيهم. اليوم عندنا حرف جديد من سلسلة تعليمنا لحروف الهجاء لأبطالنا الصغار. حرفنا اليوم حرف الطاء. عندنا حرفين اثنين اخوان. حرف الطاء هذا شكله حرف الطاء، لاحظ يا بطل، هذا حرف الطاء يشبه للصاء والضاء، لكن هذا له عصا وهم لهم سنة هنا، هذا لا له عصا بدالهم. وعندنا هذا أخوه حرف الضاء له نقطة، هذا إن شاء الله راح ندرسه احنا وياكم إن شاء الله الدرس القادم. اليوم نخليه على جنب، نقول له شكرا لك. فدرسنا اليوم حرف الطاء. قبل ما نبدأ وكتابة الحرف وأشكال الحرف، الصوت الطويل والصوت القصير، لابد أننا نعطي أمثلة على بعض الحروف أو بعض الكلمات اللي فيها حرف الطاء. مثلا نبدأ هنا الطاء، طرق. عندنا هنا قطع. عندنا هنا ضبط. عندنا هنا فرط وغيرها. طائر، طعام، مطعم، بطيخ، أطبخ، طيب، بطة. كل هذه أمثلة على حرف الطاء. مثل ما قلنا في الدروس الحروف الماضية، يهمنا معرفة اليوم الحرف بالحركات، الصوت القصير مثل هنا، ويهمنا الصوت الطويل، ويهمنا طريقة كتابة الحرف وأشكال الحرف. حرف الطاء له أربعة أشكال. هذا حرف الطاء الحرف الكبير، وعندنا هنا في أول الكلمة. خلينا نقرب للشاشة. عندنا هنا حرف الطاء في أول الكلمة، شوف كيف شكله، يمسك الحرف اللي بعده. وعندنا هنا في وسط الكلمة يمسك الحرف اللي قبله ويمسك الحرف اللي بعده. وعندنا هنا في آخر الكلمة متصل، وهذا آخر الكلمة منفصل. هذول هنا أربعة أشكال لكتابة الحرف. هذه أربعة أشكال لكتابة الحرف. فعندنا هنا بالصوت القصير، طاء، طي، طو، طق. وهذا ما يجي الحال الحرف الساكن، لابد أن يجي قبله حرف. مثلا لو قلنا باء مع بط مثلا، وراح نكتبها إن شاء الله ونقراها ونتهجاها حنا وأبطالنا. الآن راح أقرب الشاشة ونكتب حنا وياكم طريقة كتابة الحرف. في أول الكلمة، في وسط الكلمة، وفي آخر الكلمة متصل، في آخر الكلمة منفصل. خلينا نقرب بس السبورة شوي. عندنا هنا، أيوة إن شاء الله بتكون واضحة، إن شاء الله بتكون واضحة الحين هنا. فنبدأ احنا وياكم نكتبها. نفس طريقة كتابة حرف الصاء والضاء، لكن في اختلاف واحد بينهم. فأول شيء الآن عندنا هنا راح نكتب الحرف في أول الكلمة. مثل ما قلنا لكم، نحط الزحليقة، نطلع فوق ثم ننزل. هذا النقطة الأولى. لاحظ كيف نطلع فوق ثم ننزل، كأن الحروف ترقى من هنا وتزحلق، ثم نمشي على نفس السطر. تمام؟ طيب حرف الصاء والضاء له سنة هنا. طيب هذا وش له؟ هذا له جناح مثل الطيارة، هنا جناح كبير، هذا الجناح حقه. هذا حرف الطاء في أول الكلمة. طيب كيف حرف الطاء في وسط الكلمة؟ نفس الطريقة، لكن قبله يكون في خط. نعيده مرة ثانية. هنا خط على نفس السطر، نمشي لا نطلع فوق ولا ننزل تحت، يعرف يسبح الحرف. طيب وإذا حطينا الخط مشينا على السطر، وش بعدين؟ نحط الزحليقة وقلناها لكم هنا، هذاهي نطلع فوق ثم ننزل. السلام، الزحليقة حقت الحروف، ثم نرجع على نفس السطر. نحط له سنة؟ لا، السنة للصاء والضاء فقط. حرف الطاء وش له؟ له الجناح حق الطيارة، الجناح الكبير، وهذا الجناح حطيناه هنا، يكون في نهاية الزحليقة هنا، أو يطلع فوق هنا في إشكالية، لكن نحطه هنا بحيث أن الطفل نضبط له مكانه، نقول له خله في النهاية. لو قلت له هنا بيروح يكتبه مرة فوق، مرة يكتب تحت، مرة يكتب بعيد. فخله في هنا في نهاية التقاء الزحليقة اللي قلناها لهم تو مع الخط، يحط العمود حقه. هذا في وسط الكلمة. طيب كيف لها آخر الكلمة متصل؟ آخر الكلمة متصل طال عمرك، نفس اللي هنا شبك الحرف اللي قبله، ثم الزحليقة هذاهي، ثم نمشي على السطر
ونفس قلنا مع الالتقاء نطلع فوق نحط العمود. هنا ليش كنا نوصل كلمة له يد يمسك الحرف اللي قدامه وله يد يمسك الحرف اللي بعده. هنا عفوا ما له الا لازم ننقص شوي بحيث ان الطفل ما يعتقد انه في وسط الكلمة. هذا هو في اخر الكلمة، هذا كذا خلاص قفلناه في اخر الكلمة، وهذا يمسك يد واحدة اللي يمسك الحرف اللي قبله. طيب في اخر الكلمة متصل شلون شكله؟ نفس شكله في اول الكلمة، هذا هو نفسه مسك الحرف اللي بعده. فاول الكلمة يمسك الحرف اللي قبله اللي بعده عفوا، وسط الكلمة يمسك اليد الحرف اللي هنا والحرف اللي هنا، اخر الكلمة متصل ما يمسك الا الحرف اللي يجي قبله. طيب وهنا في اخر الكلمة منفصل، هذا هو. ونبدا الحين نحط الحركات نفس اللي قلناها قبل شوي في الصوت القصير، هذا في اول الكلمة. طيب لو حطينا حركات ايش بيكون النطق؟ حطينا فتحة نفتح الفم طاء، جميل. حطينا كسرة، لازم اغير اللون بس. حطينا كسرة وش يصير؟ طي. ولو كان معاها ضمة طو. لو كان معاها سكون الحرف الساكن يستحي قلناها لكم ما يجي الحالة طو طو، مثل باء مع طط طط طط. يا سلام عليكم. طيب هذا الآن الصوت القصير، والدرس الماضي شرحناه لكم وقلنا لكم وشلون يكون صوت طويل إذا جاء مع أبوه أو أمه أو أمه عفوا يخليه قوي ويخلي صوته طويل. طيب كيف يا أستاذ؟ الحين هذا في أول الكلمة، نعيد لكم كتابة الحرف الزحليقة، هذا في أول الكلمة. طيب وحطينا الطاء، يوم صار فتحة طاء. طيب متى يكون صوت طويل؟ هذا أبوه وأمه الحين جو معه طاء. عفوا ما وضحت لكم، نرجع بها شوي. هذا الحين طاء، لابد الحروف يكونون متوازنة طول هنا مع هنا بحيث ما يكون زيادة، البطل يضبط كتابته. هذا وازناه هنا العصا حق الطاء مع الألف طاء. طيب نبيها بالصوت الطويل في الكسرة، الحين نكتبها لكم نفس الوضع مثل ما قلنا لكم. نضيف الحرف، هذا الحرف وهذا ياء البطة نقطتين. وش الحركة المناسبة لمد الياء؟ كسرة. لو جاء غير كسرة ما نمد. في هذه الآن طي، هذه الآن طي، هذه الآن طي. والحين راح نكتب الطي الحرف الياء المد الياء بالشكل الثاني، هذا بالكسرة. وش اللي يناسبه؟ يناسبه الكسرة مناسبة لحرف المد الياء. طي في اثنين عندنا هنا طي طي. ما ننسى ان لابد يكون قبل حرف المد الياء كسرة. واخر شيء عندنا مد الصوت الطويل حق الضمة اللي هو هذا الحرف، وضمة. وش مناسبة للضمة؟ يناسب الضمة الواو يكون هنا طو. فالآن عندنا طا طي طو طا طا طي طي طو. طيب يا أبطال، أبي كلمات راح نتهجاها ونكتبها حنا وياكم. نرجع صبورة شوي عشان توضح الكتابة ونحاول نكتبها ونتهجاها. بحاول أكتب وأكبر الخط وأنتم تهجوا لي إياها واحدة واحدة، تهجوها لي نقطة نقطة. بسم الله. الحرف الأول أخذناه قبل، هذا الحرف أخذناه قبل. اقرأ يا بطل مع أهلك. هذا وش الحرف؟ يا سلام. وحد حرفنا اليوم بالسكون ط. اوكي. مع ط أط أط مع أط. هذا نسميه مقطع ساكن. طيب كمل الكتابة يا سلام عشان تهجونها أبطال. والحرف هذا أخذناه قبل، تهجوه مع أهلكم. باء، يعني هنا عندنا أط باء، وهنا نوصلها
خو. أطبخوا.